لحم الحلو تقليدي جزائري باللحم كيما يحب الخاطر. على سلامتكم، ان شاء الله تكونوا كامل مهنين. كيما راكم تشوفوا هنا درت لكم الوصفة الاصلية تاع اللحم الحلو التقليدي الجزائري، فقط هنا درت له كاضافه هذيك الكيوي برك باش تعطيني هذيك la couleur، sinon كلش تقليدي في تقليدي. وحطيت لكم الوصفة تاع يعني جداتنا و les grands-mères، يعني الوصفة الاصلية. voilà نبداو الوصفة على بركة الله. هنا جبت انايا طنيجره تاعي ولا مرميطه ولا كوكوطه ولا واش حبيتي ديري فيها، درت فيها السمن اللي هو ضروري في هذه الوصفة bien sûr. ونديرو هنايا عود تاع القرفه، ومن بعد درتهم، بعد انا نحيتهم parce que نحن نقلي اللحم، نسيت بلي راح نديرو باللحم. نقليو اللحم très très bien ومن بعد باش نكملو الدوزين تاعو. voilà ندير اللحم تاعي يتقلى ومن بعد نحط له حبيبه تاع البصل. هاد الحبة تاع البصل كاين بزاف اختلاف فيها، كاين يقول لك غير تاع الشرق اللي يديروا، كاين يقول لك غير تاع الغرب، كاين وكاين. mais هنا الجزائر العاصمة وضواحيها كانوا يديروا هذا اللحم الحلو تاع les fruits secs تاع المشماش والعنب وكذا، كانوا يديروه بالحبه تاع البصل. كاين نوع اخر اللي كانوا يديروه بكري. هنا راني نمرق لها، درت لها 3 كيلات تاع الماء ودرت لها 2 ملاعق تاع السكر، parce que نحن نديرو كيله تاع فواكه، كيله تاع سكر، 3 كيلات تاع الماء. صافي كنديرو 2 ملاعق تاع السكر من هذيك الكيله ونديرو 3 كيلات تاع الماء ونخلوه يطيب، parce que هنايا normalement نديرو غير 2 كيلات، درت كيله زيادة على جال اللحم. و ça dépend تقدري تزيدي اللحم الا كان عفوا تزيدي الماء الا كان اللحم تاعك ما طابلكش. voilà نكمل برك الملاحظة اللي حنقولها. هنا نوري لكم فقط الفواكه المجففه تاعي اللي هي مشماش، الزبيب والعينه. انا نفورهم، كاين اللي يفورهم، كاين اللي يشمخهم، كاين اللي يطيبهم كيما حبيتو. وشنو ديروا العينة وحدها والمشماش والزبيب وحدهم. فقط نعطيكم بعض الملاحظة. يقول لك بلي اللحم الحلو الاصلي كان يديروه غير العينة والحيمه فقط. oui c'est vrai، وكان يديروه بصبيعه العروسة. c'est vrai كانت هذيك الوصفة، mais هذيك الوصفة يسموها اقدم الخادم، كانوا يديروها بصبيعه العروسة ويديروا لها غير هذيك، ما تندرش، ما يندلهاش البصل. كاين deux versions، يعني كاين طبختين تاع اللحم الحلو. كاينه هادي طيب، c'est pour ça يجيها يابس، mais non طيبوا بهذه الطريقة يجيكم لاباس عليه. كي ديروا محسوب كي ديروا السكر يجيك يابس، non. انا قلت لكم كاين وصفتين اصليين، كاينه هكذا وكاينه هكذا. كاينه تاع العينة اللي يقولوا لها قدم الخادم ونفخسيوها بصبيعه العروسة، وكاينه هاد الوصفة اللي نعرفوها كامل الشعب الجزائري، وكانوا يديروا له غير هكذا عينه مشماش وزبيب. كان يقول لك باللي هنا شوفوا حمصت شوية جوز وحمصت شوية لوز، وين داروا غير اللوز، انا حبيت ندير له كاضافه الجوز وبازهر bien sûr. والعينه تاعي وريتكم كيفاش فورتها. بعد ما يطيب لي هذاك المشماش والزبيب يدخل لهم برك هذيك المريقه طياب، نزيدو نديرو هذيك الكيوي اللي سبق لي وكنت طيبتها déjà. تحبوا نعطيكم الوصفة؟ هي طيبتها انا كشغل معجون، ماشي طيبتها كشغل هكذايا. وخديت منها زوج حبيبات فقط، parce que انا déjà سييت هذيك شو يقولوا لها الكيوي هذيك المجففه ما عجبتنيش، alors حلفت عليها قلت والله ما نزيد نشريها مجففة، نشري زوج حبات كيما هنا، غير زوج حبات تشريهم طيبيهم genre معجون وديريهم مع اللحم الحلو تاعك، يجيك طري الزبدة ويجي بنين بزاف. ويعني ال quantité تاع كي تشريها frais كيما نفس ال quantité اللي يعطيها لك تكون مجمده. alors لا نشريوها يعني frais ونطيبوها في الدار خير من المجففه، الغبرة والوسمو عليها وهكذايا. زدت حطيت الكيوي parce que قلت لكم déjà طايبه مع العينة، يتكتكو 5 دقائق وزيد نرمي عليهم هذاك المكسرات تاعي الجوز. كاين يديروا حتى pistache، mais pistache هذاك اللي يدير له يعني اللي يعني moderne، يولي يعني اللحم الحلو moderne. voilà نرمو عليه رشه تاع الماء الزهر ونرجعوه 2 دقائق ونطفو عليه ويكون اللحم الحلو تاعنا واجد. c'est bon، هذا ما كان الوصفة تاع نهار اليوم. راني عطيتكم كامل التوضيحات تاعها، سواء على اللحم ولا على البصل ولا parce que كي يجوني تعليقات هكذايا نحب نوضح في الفيديو. تسبق لي ودرت لكم الوصفة عاودتها لكم هكذا باش نكونوا واضحين في المعنى تاع اللحم الحلو. voilà وكاين تاع الشرق تاني، ماش نقولوا الوصفات ماشي بنان كي ديري لها البصل ولا ما ديريلهاش، mais انا واحد يعطيكم الوصفة الاصلية bien sûr، وانتوما تحبوا تموديفيو فيه كيما حبيتو. وشنو كي تحبوا زعما تحطوا فيديو كيما انا قناة ولا تبريزونتيوه للناس ولا توضحوا تقولوا voilà هاي كيفاش الوصفة يجي فيها وانا موديفيت فيها، هذا ما كان فقط برك. ما تقولوش تموديفيو كيما تحبوا، تقولوا وصفه اصلية. هذا ما كيما انا حطيت هنا القطع تاع الكيوي. والجوز، هادو هما اللي درتهم زيادة. هاوليكم اللحم الحلو تاعنا في صحن التقديم، يشهي شهيتكم في الجنة. نتلاقاو فيديو اخر، يلا مع السلامة.